وين على الحارة تحت؟ اه يا خال. امشي. ها الله يجزاك الخير يا قلبي. وين؟ بدنا نعبر. دقيقة اشوف لك الرئيس بلحة. يا ريس. هلا ريس. يعطيك تفضل حبيبي. يعطيك العافية يا ريس. الله يعافيك. معانا طرود بدنا نوصلها للحارة اللي جوا، الوضع صعب والدنيا رمضان وكل عام وانتم بخير. حبيبي بدك تدخل بدك تدفع. قديش الحساب؟ 100 دولار. مشيها ب50. ما بتوفيش معي حبيبي. إذا مو أنت بيعني ثلاجة كيف يعني؟ كمان كلمة زيادة برجعك، أنا رئيس المنطقة هاي وزعيمها، بدك تدخل بدك تكيس. يا سيدي بدنا ندفع، مضطرين وبندفع، بنحاسب. 100 دولار. تاخذ فيزا؟ لا فيزا، الفيزا هاي بالمول بتحاسب فيها، عندنا هون كاش. يا متولي افتح لي. يا متولي. يا ريس. شوف لي الوفيات هاي وين رايحة. هذا الرئيس. وين يا حبيبي؟ خلي من هالوضع اللي جوا، بدنا نفوت عندكم على الحارة الثانية. طيب خل اشوف الرئيس واجيك. يا ريس في جماعة بده يفوتوا. اللي بده يدخل بده يدفع. يا ريس انت شايف وضعنا، في مجال ان ندفع احنا، طلع وضعنا يا ريس. اللي معوش بلزموش، لف وارجع. يا ريس قاعدين بنموت جوا يا ريس، خذ ولد من الاولاد وفوتني جوا يا ريس. انا اولادي زهقانهم، لف وارجع زي ما بقول لك. يابا ادفع له يابا، ادفع له يابا. يابا المصاري اللي معي بدي اطعميكم فيهن جوا يابا، بدفع له يابا، بندفع لك يا ريس، بندفع لك.